مشاهدينا الكرام، أهلا بكم. خرجت الفنانة الجزائرية الشهيرة نوميديا لزول عن صمتها ووجهت رسالة قوية وحادة لكل من تنمر عليها، مؤكدة أنها ستتخذ الإجراءات القانونية اللازمة وستتبع قضائيا وتحاسب كل من انتقدها أو تنمر عليها عبر مواقع التواصل الاجتماعي وفق تعبيرها. وجاء ذلك على خلفية تداول مقاطع فيديو لها من خلال حفلها الأخير وهي تغني بصوت مغاير على ما تعود به جمهورها، وقد ذهب البعض إلى تشبيهها حتى بصوت المعزة المصابة بنزلة البرد. وقد خرجت نوميديا على خلفية ذلك ووصفت كاتبي مثل هذه التعاليق والمعلقين على هذا الأمر بالمجرمين والفاسقين والفاسدين، وأكدت أن أي لقطة شاشة لأي تعليق يتنمر عليها بهذا الشكل يرسله إليها أحد على صفحتها ستقاضي أصحاب هذه التعاليق. وأكدت أن كل محاميها سيكونون جاهزين لهذا الأمر، معتبرة ذلك بالتعدي على حقوقها. وقالت في ظرف أسبوع سأقاضي كل من تنمر علي وسيجعلون عائلاتهم تبكي من بعد دخولهم السجن، مؤكدة أنها لن تسمح لأي شخص منهم. وأثار حفلها الأخير جدلا واسعا وانتقادات كبيرة على أدائها وصوتها الذي اعتبره الكثير بالكارثة. فما رأيكم أنتم؟